قبل ما تشوف المقطع تسوي لايك للفيديو، ويا ريت اذا كنت جديد تسوي اشتراك بالقناة. قناتنا جديدة تعرض كل ما هو جديد وتكون ضيف جديد علينا. السلام عليكم حبايبي، شلونكم بقناتنا؟ طبعا الكل يعرف قبل فترة قصيرة انتشر خبر وفاة الفنان علي حاتم العراقي. اكيد اغلبكم يعرف شلون توفى، وفيديوهات انتشرت كثيرة على مواقع التواصل الاجتماعي. فمن خلال تصفحي طبعا مواقع التواصل الاجتماعي وبالفيسبوك بالتحديد، شفت حساب بنية. لما نزلت بالمنشورات مال بنية شفت اكو تاجات وكلام واكو تعليقات قديمة، فتأكدت انه هاي حبيبته لعلي حاتم العراقي. فشفتها ناشرة اخر منشور بحسابها، صراحة اثر بيا كلش. حبيت انقل لكم هاي الصورة بس مع تغويش اسم صاحبة المنشور، لانه اذا اعرض اسمها يجوز اكو ناس تعرفون راح تخبث، ويجوز اكو ناس يروحون يغلطون عليها، لانه من خلال الفيديوهات اللي انتشرت باليوتيوب او بالفيسبوك اكو وايد قاموا يفشرون على الفنان ويقولوا له هذا صاحب عرق وهذا كذا وكذا وكذا، تعليقات هواية، مع العلم ان الرجال مات، بس اكو ناس يحبون مجرد انه يعلقون تعليق سخيف. مع هذا انا راح اشوفكم الصورة وتابعوا الصورة.